هل صوتك أثناء النوم يزعج من حولك؟ صلوا على رسول الله ولا تنسوا دعم القناة، جزاكم الله خيرا. قد يكون الشخير أكثر من مجرد إزعاج، إنه ناقوس خطر. الشخير يحدث عندما تهتز الأنسجة في الحلق أثناء التنفس، وغالبا ما يكون نتيجة انسداد جزئي في مجرى الهواء. لكن انتبه، الشخير المزمن قد يشير إلى انقطاع النفس النومي، وهي حالة خطيرة تقلل من الأكسجين في الجسم وتزيد خطر الإصابة بأمراض القلب والسكتة الدماغية. الحل: خفف الوزن، تجنب النوم على الظهر، امتنع عن الكحول قبل النوم، وإذا استمر الشخير لا تتجاهله، راجع الطبيب فورا. نومك الهادئ